شايفين كمية البرد التي شهدتها قرى بني مازن اليوم 5 أغسطس 2019. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الموافق 4/12/1440. كمية كبيرة لله الحمد والمنة. درجة الحرارة تقارب، يمكن أنا أقول لكم الحين خلاص يمكن 12 درجة مئوية ممكن. يعطيك العافية. كيف الأجواء؟ القادم أجمل. يعطيك العافية. هذه قرى بني مازن غرب مدينة أبها. أقولها للجميع اطلعوا استمتعوا. بساط أبيض تشاهدون، شايفين السيارات هذا المنظر. أحبكم سعيد مشهور. الله يسعدكم. نسأل الله رب العرش العظيم أن ينصر أبطالنا في الحج الجنوبي، وأن يحفظ لنا قياداتنا وولاة أمرنا، وأن يسعدكم ويشافي كل مريض.